Bonjour, bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors, بعد ما عمرنا الكي جورنال دابا غادي نخدم معكم لافيش ou bien الجدادة ديال كل اكتيفيتي. غادي نبداو بالاكتيفيتي اورال. alors باش نعمر لافيش غنوريكم الطريقه باش نخدم انا. ديجا بالنسبه لافيش خديت بحال هاد الحوايج اللي تنعاود اشاك فوا في لافيش باش نقص عليا الخدمه، طابيتهم ابري درت دي كوبي. هادي بالنسبه للاكسبرسيون اورال. Alors, montrer l'illustration, orienter l'observation des apprenants à l'aide des questions suivantes pour formuler des hypothèses. Alors, la première étape, c'est l'observation et la découverte. Très bien. On amène l'élève à formuler des hypothèses, bien sûr, en l'orientant à l'aide des questions suivantes. Très bien. Alors, la leçon d'aujourd'hui, c'est comparer des personnes. C'est clair? Donc, la première chose, j'affiche le poster. Que ce soit au tableau, ou bien, les élèves, يخدوا لا باج اللي فيها هاد لو بوستر هذا. انا جو بريفير صراحه ندير البوستر في الطابلو كومسا الدراري ماشي يبقاوش يقلبوا في لي باج وهذا. سورتو لا بروميير لوسون يعني اول تعامل ديال الدراري مع الكتاب وهذا تيبغيو يكتشفوا شنو فيه. دونك بوغ ايفيتي سولا تنلصق لو بوستر في لو طابلو وتنقول لهم انهم اوبسيرفيو يشوفوا شنو كاين في لو بوستر. دونك بالنسبه لي كيسيون اللي تنطرح في l'observation et la découverte, il y a observe le poster, que représente-t-il, quel est son titre, qui sont les personnages et que font-ils. C'est bien. Donc هادو هما لي كيسيون باش نبدا. سي كلير. بعد هادشي فهادي لا بروميير سيونس يعني تنكتشفوا هاد لو بوستر وتنكتشفوا علاش غادي نهضروا في هاد لونيتي وهذا. Après, بالنسبة l'activité de l'apprenant, il observe bien sûr l'illustration et formule des hypothèses à l'aide des questions. يعني تعطيني les réponses ديال هاد لي كيسيون هادي. هادو bien sûr ما تنبقاش محصورة في هاد لي كيسيون، راه تكون واحد لا ديسكوسيون بين لي زيليف بيناتهم، بين لا ميتريس اي لي زيليف. المهم تيبقى الدور ديال لا ميتريس ou bien le maître bien l'enseignante ou bien l'enseignant هي أنه orienter les apprenants. C'est clair. هادشي بالنسبة la première séance. Donc كنديروا l'observation l'observation et la découverte. Alors بالنسبة بالنسبة la deuxième séance, bien sûr تنقدر عاوتاني نعاود نديرو لوبسيرفاسيون دو بوستر وغادي نديرو ان رابيل ديال لي زيبوتيز اللي كانوا لي زيليف عطاو في لا بروميير سيونس. ابري تندير ليكوت ديال لو ديالوج ou bien le support audio 2 fois 3 fois, ça dépend على حساب لي زيليف ديالكم واش دغيا يفهموا واش ما تيقدروش يستوعبوا داكشي تيسمعوا اون فرونسي زعما دغيا. المهم على حساب لي زيليف ديالكم، راه كل واحد كيعرف لي زيليف ديالو كيفاش دايرين. الوغ من بعد ما تنسمعوا هذاك لو ديالوج شنو كنديروا؟ اون بوز دي كيسيون. يعني فاش في الاول تيكونوا لي زيليف عطاونا دي زيبوتيز علاش غادي نكونوا تنهضروا في هذا لو ديالوج، يعني تنكونوا بحال تنبؤ باش غادي يكون في هاد لا لوسون هادي، علاش غادي يكونوا تيهضروا هادو مثلا. دونك قلنا ils peuvent parler de leurs camarades ou bien à propos de leur projet de classe. Donc à la deuxième séance شنو غادي نديروا فيها؟ on fait écouter le dialogue, après je pose des questions. هاد les questions هادو pourquoi je les pose? pour valider هاد لي زيبوتيز اللي كنا عطينا باش نقدروا نقولوا انه داكشي اللي قلنا باللي غادي نكونوا تنهضروا عليه في هاد لا لوسون واش بصح داكشي اللي قلنا هو اللي كاين ولا لا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا دوزيام سيونس. دونك لا بروميير سيونس جو pose هاد لي كيسيون هادو. La première séance,
La deuxième séance, c'est les questions. Je comprends. Yani, j'écoute le dialogue et je comprends. Alors, bien sûr, qu'on dire l'explication du dialogue, c'est clair. La troisième séance, c'est de l'application et le transfert. C'est-à-dire, faire écouter le dialogue pour dégager les actes de langage permettant de. Alors, la leçon c'est comparer des personnes. Donc, le dialogue, les actes de langage, les expressions qui permettent de quoi? Qui permettent de comparer des personnes. Et bien sûr, le dialogue, هاد les deux personnages ولا les trois personnages اللي تيهضروا في الديالوج تيهضروا على المقارنه تيقارنوا بين جوج الاشخاص ولا بين جوج لي زوبجي اي انسي دو سويت. يعني احنا شنو غادي نجبدوا من هاد لو ديالوج؟ غادي نجبدوا دوك لي زيكسبريسيون اللي استعملوا وشنو غادي نديروا؟ غادي نستعملوهم في حوايج اخرين دوطخ سيتوياسيون. يعني باش اوليو ما نعاودو غير هذاك لو ديالوج نو هذاك مثلا موان كو اوتون كو غادي نطلب من التلميذ انه يستعمل ليا هاد لي زاك دو لونغاج في دوطخ سيتوياسيون. مثلا ها هو choisis deux de tes camarades et compare-les en employant les adjectifs de la rubrique ma boîte à outils. Donc غادي نستعملوا هادوك لي زاك دو لونغاج اللي عندنا في لو ديالوج. Donc, بالنسبة la quatrième séance ou bien la cinquième séance, ça dépend de la leçon اللي عندكم. اشنو غادي نديرو فيها؟ غادي نديرو un jeu de rôle, c'est-à-dire الدراري ils vont dramatiser le dialogue يعني devant les camarades ديالهم. هادشي اللي كاين et bon courage.